ما حد يجرحني، انا اجرح. صدق؟ جرحتي ناس؟ لا لا، قلبي طيب. خير ان شاء الله. راح تختارين موبايلين، يكون واحد منهم لك هديه، بس تنفذين الشرط البي. اكيد. يا عادي. موبايل يكون لك هديه؟ 13. عرفتك، تمام. نفسي شوي. خير ان شاء الله. غمض عيونك وراح تقرين رسالة جاية من والدتك بس بقلبك هاي الرساله. فتح عينك. لا. مالي شغل، الموبايل هيك يقول. انا اشوف الفلوس اعز من الام. اي. اذا تنفذيه تاخذين الموبايل لك. لا، ما اريد التليفون، ما اريده. تعزين امك؟ اي طبعا، امي. ليه؟ هاي اكيد، يعني منو لي غيرها؟ قصره وياها ولا لا؟ لا، الحمد لله. متاكدة؟ ترى احنا برنامجنا يدل على الصراحه. اي اكيد والله. خير ان شاء الله.